قمت كيما كل نهار بعد ما تخرجت وعديت سنين قرايه، وبديت نتذكر في السنين اللي عديتهم في القراية، وبديت نخمم خاطر هذه اصعب فترة في حياتي، خاطر اللي باش نبدا فيه تو حاجة مصيرية ولازم نعرف زعما وين ماشي وشنو باش نعمل. يمكن قبل الانسان ما يخممش برشا في مستقبله وديما يقول راني مازلت نقرا حتى لين يكمل قرايته، وقتها يولي مخه ديما يخدم ولازم يعرف شنو يحب يعمل. زعما باش يتعب تو ويرتاح بعد كما يقولوا، ولا زعما باش يقعد ديما يخدم ولازم ديما يضحي، واكيد الراحة في الجنة. تقعد تخمم ساعات وتقول كيف كملت القراية شنو نجم نعمل تو، زعما شنو اللي في القراية تعدى كيما حبيت وشنو لا، وتبدا تتذكر في معاناتك مع ال transport كل يوم وكيفاش تقوم وتمشي تقرا، وهذا كان لقيت transport من اصله. اما الحمد لله فترة وتعديت وكملت. اما تقول زعما السنين اللي عديتهم الكل ما كنتش نجم نعمل فيهم حاجات اخرين نعبي بيهم الوقت، وتو زعما نجم نلقى خدمة تبع قرايتي، وكان ما لقيتش ولا هو نجم نلقى. اما المشكلة يحبوا على 3 سنين expérience، وعلى 3 سنين expérience، ونفترضوا قناعتهم ودخلت تخدم، نجم تخدم الخدمة متاع 5 من الناس وحدك، ولا خلاص شطر شهرية متاع انسان برك، ولا الواحد كان يخدم حاجة اخرى ويمكن ينجم يدخل منها اكثر بشوية فلوس. كان باش نخدم حاجة اخرى علاش قريت؟ ولا تعرفش كيفاش، خلي نخمم كيفاش زعما نحل مشروع، ولا قالوا ال e-commerce ماشي هالايامات، ولا نخدم freelance زعما، ولا نخدم اي خدمة وكهو، ولا كان نخرج من البلاد ونشوف كيفاش في الغربة نكون، واللي باش نعملو لنا في سنين نربحو غادي فيسا. وزعما تو الغربة كيما يحكيو كان باش نقعد هكا باش نقعد نخمم برشا. خلي نشوف شنو فما في ال social media والتليفون. تهاو كيف العادة كانت تفاهه، اما حاجة باهيه ولا فما محتوى باهي وناس تقدم في حاجات تنفع. هيا ما غير ما نخسر الوقت خلي نخرج نبدل الجو، خاطر اكثر حاجة تنجم تحطم الانسان هي الوحدة. ما فهمتش فما ناس علاش كيف تتعدى تقعد تغزر على جنب وهي ما تعرفكش اصل، على الاقل قل سلام. كمية متاع كره ونقمه عند الناس ماشية وتزيد، وناس على اقل حاجة تلقاها تتعارك، وحتى من السرقة والبركاجات ناس تسرق ووصلت تقتل في بعضها، وناس تشوف قدامها السرقة وتقعد تتفرج. اما الحمد لله اللي فما ناس اخرين تشوفهم ديما حامدين ربي وديما يخدموا وديما راضين بالرزق اللي عطاه لهم ربي، ويسعوا باش يطوروا من رواحهم ويحبوا الخير للناس. وفما ناس اللي ديما تحب تصلح علاقتها مع ربي وديما تغلط وترجع وتتوب، وعندهم الصلاة قبل كل شيء. وحاجة أخرى كيف تركز معها تزيد تفهمها وعندها قيمة كبيرة، واللي هي الصحبة. تنجم تكون صحبة صالحة اللي تقدم بيك، وصحبة أخرى تخليك التالي وعمرك لا تقدم، وتبدأ الحكاية من دخان والله أعلم وين توفى. كل شيء كل عام قاعد يمشي ويزيد ويتبدل، حتى من الأقدر كل عام الكلام الزايد ماشي ويولي حاجة عادية عند الناس، حتى في الشارع والتلافز وال social media. وبعد كيف تزيد تركز تلقى القمار ولا معايش برشا ناس في وهم وحاطة فلوسها ومخاخها الكل غادي. أما تفرح كيف تشوف ناس تتبع في غرامها وشادة فيه صحيح، حتى كان ما فماش ناس تشجع فيها ولاقية برشا صعوبات. وفما ناس زادة ماهيش عاطية قيمة للوقت، تلقاه في القهوة بالسوارع قاعد ما يتحركش، واللي مخه كان في الكورة وكان باش يطور من روحه ما يخممش. برشا غيبة ونميمة وحكايات ما تنفعش وبيك ما تقدمش، وناس عايشة تقارن في حياتها بحياة غيرها وماهيش راضية بشيء. كل يوم تزيد تفهم اللي الإنسان لازم ديما يقتنع، لازم الإنسان مهما يصير يحمد ربي ويسعى لحاجة ما خير. لازم يفهم اللي ما فماش حاجة سهلة وما فماش حاجة صعيبة. لازم يفهم اللي لازم يصلح علاقته مع ربي وما يخليش التخمام يسيطر عليه ويقعد يخمم. شوف الحاجة اللي ترضيك وترضي ربي، ولازم تقتنع اللي كل إنسان طريقه يختلف على غيره.